شبابنا صاروا يتاجروا بالمخدرات وبيشربوا مخدرات مشان ينسى قال، مشان ينسى. ما في شباب كلياته. فوت على السوق، فوت على الحارة، فوت على المساكن، طلعت تبالي كل العالم قال مشان ينسوا. شباب ما لها مستقبل، اولاد ضاعت. روح شوفوا اولاد الصغار على براميل الزبالة لحتى يطلعوا مصروفهم. فيض منكم، ما بطلب انا منكم، ولا بدي اشحت من هدول العرسات. ولا عيب ولا انا هلا اذا شيء، ولا اذا واحد سرق شغله من قدام بيتك، موتوسيكل او شغله، بتخرب الدنيا، بتعوصه بتعوصه لانه فقير، بتحطه بالسجن لانه فقير، تخرب الدنيا لانه فقير، بتكسره بالقتل لانه فقير، لانه صاحب ارض خبز. سرقوا الدنيا ولا سرقوا مستقبل اطفالنا. عيب عيب عيب. في اولاد قاعدة ببيوت بطونها فاضية مثل هذا الجلال، مثل هذا الجلال. بتقولوا عن جن، جن منكم كمان. شعب بلا اخلاق، شعب بلا كرامة، شعب بلا ضمير. انتوا انتخبتوهم وانتوا اعطيتوهم المجال يضحكوا عليكم. انتوا قلتوا له بس اسراء بتضحك عليكم كلمتين، بتضحك عليكم كلمتين، بيقول لك ماشي لك حظبط لك وضعك، حوظف لك ابنك. كذب كذب. أنا عارف إنه ضميره ميت، أنا عارف إنه ضميره ميت. كل شيء في وزراء وكل شيء في نواب، هدول الجدد تجديديين تغييريين. وين يا أخي؟ وين لك منهم معيان؟ ما هدول اللي وعدوا العالم انه بده يغيروا لهم حياتهم، انتخبونا نحن بدنا نعملكم. وين؟ عيب عيب تقعدوا كل العالم هيدي تقعد تتفرج على بعضها. صدي صوتكم، صدى صوت صوتكم لعندكم، بس انتم جبلات. أنا مستغني عن روحي كرمال هيدي الدنيا كلها، كرمال ابني وكرمال ابنك. بده يعوصني هذا يعوصني، بده يجيب علي شو ما بدك. أنا ماني أزعر ولاني مجنون ولاني حشاش ولا أبدا، وبخاف الله أكثر من هدول العصات. قال وزير الاقتصاد للتجار بده يسعرهم على الدولار. اليوم مشي هذا القرار بشرفكم بذمتكم. من امتى مشيين السوبر ماركت الحرامية؟ من امتى؟ ادخل واحد فيكم ما بيطلع 200 300 الف يوميته ومصروفه بالنهار بل المليونين وثلاثة. كيف بدكم تعيشوا؟ لا سكتين؟ ليش العالم نايمة؟ وليه ما بدكم الله يرحمكم؟ ما بدكم الله يوقف هيدي الزلازل اللي عم بتصير فينا؟ بس الشعب يفسد، رب العالمين بيسلط عليه اوطى شعب الارض، اوطى شعب الارض. قام رب العالمين بهز فيكم الارض لحتى ترجعوا لإله، لحتى يقلكم انه انتم غلطانين، جبتوا مشيتكم ما حدا بيرد. امنوا عشية طلع الزلزال، ثاني بالصبح كفروا. هذا الحديث اخي، هيدي الايه. بينام مؤمن بيصبح كافر، بينام كافر بيصبح مؤمن، ورب العالمين بقى لمن يشاء. شو ناطرين انتوا اخوتي؟ معلمي انا، ما بس انا، في عائلات كثير بهذا البلد عم تعان وعم تنوجع، وليه ما فيكم تقولوا انتوا جارك لانه ما جاب دواء مات؟ ليه ما فيكم تقولوا انه الزلمة لانه طلبوا منه كذا مليون على باب المستشفى ما فوتوه مات على باب المستشفى؟ ما شفتوها بعيونكم هيدي؟ التلاميذ وين مبسوطين فاتين بالشوارع؟ هيدا الاطفال اللي فاتوا بالشوارع مبسوطين؟ انه مبسوطين بلا علم؟ روح مستقبلنا، شو بدكم تطلعونا اخر شيء يا اخي؟ انا ما عم بغلط مع حدا، ولا ازعج حدا، ولا قطع الطريق، ولا سبت حدا. قل لي انت اولادك هلا شو بدهم يعملوا؟ ولا شيء. انت خلصت طلعت، اذا حطوا واحد بدلك بيحطوا واحد، والباقي شو طلع؟ راح مستقبله. ولا انتم هلا اذا واحد منكم كمان عنده مستقبل خاطب وحده، تبعت كيف؟ ما حيقدر يتجوزها، ولا ما حيقدر. ولا من بلا عشية بنفيق الصبح بنفكر بجهاز الغاز، بنقوم الصبح بيجي. وصار الانترنت بيقول لي استغنى عنه، صار الانترنت ضروري بكل بيت، لانه معلم اولادنا كلها عم تتعلم على هذا اونلاين بلا طلع حوش ابدا. بتنام وبتفيق، ولا صرنا عم نطبخ الطبخات فاصولية بلا لحمة وبلا شيء. شو عم نطبخ شو اسمه، شو بلاد الصيادية بلا سمك، لا الرز بلا لحمة. شو؟ اي والله ما بدنا نجي نضحك على بعض. هذا سبب هيدي العالم. هلا عم نشوف شو انا ما شغلتي قاعد عم تحمي للشاب. تفضل بزلوا اربع خمس شباب من عفاقومتكم وبرموا على التجار، جيبوا لستة قديش بسعر القصة هيدي. مثلا لنقول كيس الحليب مليون ليرة يا علي، ما عم بيعطوكم منه بالتعليفة، ما حقه مليون، بيبيعوا كل يوم 300 400، ماشي الحال. مزبوط الحكي؟ طيب ما عم بيعطوك إعانة شيء من برا، عم بدفعوك حقه بشربه بدبدخ جو بالصبح. فيا ضميره، فيا ضميره، فيا ضميره، قولها بعيشة. واللي عجبه عجبه.